ما هو سيدنا موسى عليه السلام كان له 3 أعداء: فرعون وهامان وقارون. وربنا أرسله إلى ال3 دول، إلى فرعون وهامان وإيه؟ أما فرعون وهامان فقد أغرقا، وأما قارون فقد خسف به وبداريه الأرض. يبقى عدو آخر، بس ال3 يعني فرعون وهامان وقارون دول كانوا ناس يعني أغنياء ومعاهم فلوس ومرتاحين وعندهم ملك وعندهم، مش كده؟ إنما جه بقى واحد صعلوق، جه واحد صعلوق من بني إسرائيل، ونفسه بقى يبقى يعني يبقى معاه فلوس ويبقى له يعني رئاسة. قعد يفكر. هذا الرجل يعلم تماما أن بني إسرائيل لن تستمر على عبادة الإله الذي يدعوهم إليه موسى، لأن سيدنا موسى يدعوهم إلى إله لا يدرك بالحواس، وهو عارف أن بني إسرائيل قوم ماديون إلى آخر درجة. ده هم عدوا البحر قالوا له اجعل لنا إلها كما لهم فبنو إسرائيل متعطشون إلى إله يعبدوه، وعارف أن بني إسرائيل إذا أخرج لهم إله لن يلتفتوا إلى كلام سيدنا موسى ولا إلى نصائح سيدنا هارون، يخرج لهم بس إله. ولكن سيدنا موسى عليه السلام كان رجلا قويا وكان حاكما لبني إسرائيل، فما فيش أي فرصة. فهو قال أنا هنتهز فرصة إن سيدنا موسى ما يبقاش موجود. طب هو قاعد يفكر يا ترى أجيب لهم إله منين؟ أعمل لهم إيه إله؟ بنو إسرائيل كانوا في مصر يأخذون ويسرقون كل ما تصل إليه أيديهم من ذهب المصريين. كل ما تصل إليه أيديهم من ذهب المصريين كانوا يسرقونه ويكنزونه، وخرجوا به من مصر، والسامري يعلم ذلك جيدا. السامري قبض قبضة من أثر الرسول، أخذ شيئا من علم الرسول، قبض قبضة من أثر هو لقى إن سيدنا موسى قال لهم اذبحوا بقرة، مش كده؟ والبقرة دي ضرب بيها الراجل والراجل قام. فبني إسرائيل عندهم خلفية إن البقرة دي حاجة فيها سر. وبعدين سيدنا موسى قال لهم بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. فقبض هذه القبضة القبضة. وعندما خرج مع بني إسرائيل اتخذ مغارة قريبة واشترى عجلا أصفر اللون يسر الناظرين، وأخذ يطعمه ويسقيه في تلك المغارة بعيدا عن بني إسرائيل. وجاب له طوق ذهب كده ولبسه وروقه على الآخر. وكان ينتظر ساعة الصفر. سيدنا موسى مشي، قعد يستنى. هو قال لهم هيجي لهم بعد 30 يوم. قعد مستني، ال30 يوم عدوا، سيدنا موسى ما جاش. 31 32 خرج عليهم واعظا: يا بني إسرائيل، يا بني إسرائيل،
الذهب الذي كنتم تكنزونه وقد سرقتموه من المصريين هذا هو الذي يمنع عنكم الإله. لابد أن تتخلصوا من هذا الذهب حتى يخرج لكم الإله. ألا ترون أن موسى لم يرجع؟ حتى موسى لم يرجع. اذهبوا إلى تلك المغارة المقدسة فألقوا هناك، ألقوا هناك إيه؟ ألقوا هناك بالذهب وسيخرج لكم إله ترتضونه وتعبدونه. فعلا ذهبوا إلى المغارة، وبقرب المغارة كلهم ألقوا إيه؟ فكذلك ألقى السامري بكذبته. يعني هم ألقوا الذهب اللي معاهم، وألقى السامري بإيه؟ قال له اخرج أيها الإله، فأخرج لهم عجلا، مش صنع لهم، فأخرج لهم، هو ما صنعش حاجة. قال فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار. يعني عاوز ايه بعد كده؟ يعني عجل صاحي وله ايه كمان؟ صوت. يعني مش عجل كده يعني، لا ده عجل كويس، لان هو ما يقدرش يصنع لهم من الذهب المسروق اله ويقول لهم ده ربنا، ده يعني ده رب مسروق ولا ايه؟ لا، ده هو بيفكر. فأخرج لهم عجلا جسدا له ايه؟ خوار. فقالوا هذا، العاقل بيشاوروا على العاقل، هذا إله، هذا ايه؟ إلهكم وإله موسى فنسي. سيدنا موسى الظاهر نسي يقول لنا ان الإله موجود هنا، وهو راح يكلم مين؟ عشان كده ما رجعش. السامري ده نسبة إلى سامرة، بلد جنب نابلس، شمال نابلس في فلسطين. أصوله من هذه البلد، ده اللقب بتاعه، اسمه السامري. ده لقب أو نسبة، نسبته، إنما مش اسمه. ربنا ما ذكرش اسمه.